السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم مرة تانية بحسام. بعد تجربتي القصيرة لسامسونج جالاكسي زي فليب 6 الجديد من سامسونج، راح نقارنه مع التليفون يلي سبقه يلي هو الزي فليب 5، وراح نشوف إذا كانت هي التحديثات يلي إجت بزي فليب 6 عن جد بتستحق إنك تبدل هذا التليفون أو إنك تقتني هذا التليفون إذا كان معك الزي فليب 5. لا تنسوا اللايك والشير، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة، لأنه عدد المشتركين للأسف أقل بكتير من عدد الناس يلي عم تشوف الفيديو. شكرا لمتابعتكم، يلا خلينا نبلش. خلينا نحكي بداية عن تصميم الجهازين كانوا بنفس التصميم، يعني بالنسبة لزي فليب 6 ما كان في أي تحديث عن التليفون الماضي زي فليب 5، إلا إنه عدلوا شوي على المفصلة أو على الزاوية يلي بتنحنى، على الزاوية يلي بتخلي التليفون ينطوى، يلي كان من المفترض إنه هذا التحديث ينعكس على طعجة هي اللي بتكون بالشاشة، كان يفترض إنه يخليها تختفي، بس للأسف أنا بتجربتي للهاتف كانت لسه الطعجة مثل ما هي، ما كان في أي تعديل من هي الناحية، ولو إنه الهاتف عم يفتح ويسكر بسلاسة أكبر، يعني صارت لما بتفتح الهاتف عم يفتح 180 درجة بدون ما أنت تضغط، بدون ما أنت تعطي ضغط على الشاشة لحتى تفتح للآخر، هي عم تفتح بالأساس للآخر 180 درجة. بس للأسف موضوع الشاشة، موضوع طية اللي عم تبين بالشاشة، هلا للأمانة طية ما هو واضحة بالشكل يلي كانت واضحة فيه بزي فليب 5، يعني في تحسين بسيط، بس إذا بدك تركز لسه الطية واضحة، يعني لسه فيك إنك تشوف الطعجة يلي عم تكون بالشاشة، يلي هي إنه نحن كنا نأمل إنه ما نشوفها بهذا التحديث. يعني بالمختصر كتصميم، التصميم واحد، يعني ما في أي تعديلات جوهرية تخليك حتى إنك تفرق بين الهاتفين لسه بيحملوا نفس لغة التصميم، نفس الانحناءات تقريبا، نفس تموضع الشاشات والكاميرات، فما في أي تحديث حقيقي فينا نحكي عنه بموضوع التصميم تبع الجهاز. وبالحديث عن الشاشة، هذا الشيء بقودنا إنه نحكي عن الشاشات يلي موجودة بفليب 6 الجديد، يلي هي في عنا الشاشة الرئيسية يلي بتيجي بنفس الحجم كسابقتها بزي فليب 5، يلي هي شاشة بحجم 6.7 إنش. التحديث الوحيد يلي ممكن نشوفه على الشاشة هي المرة بهذا التحديث من سامسونج إنه هو خففوا من الحواف الداخلية للشاشة، هذا الشيء اللي بيخلي حجم الشاشة صار أكبر بس بدون ما يغير من أبعاد الجهاز. أما بالنسبة للشاشة الخلفية أو الشاشة الصغيرة يلي بتكون على الجهاز لما بينطوى، هون كمان ما صار في تحديث كبير، لسه عندنا نفس الشاشة تقريبا، إلا إنه صار في إضافة لمساحة بسيطة يلي هي نوتش بسيطة جنب الكاميرا، يلي بيخلي صار في عندك مساحة أكبر على الشاشة، ولو انه مساحه صغيره، بس انه هذا تحديث مرحب فيه دائما، انه اعطيني شاشه اكبر، هذا الشيء اكيد راح يفرح اي مستخدم. بالاضافه انه طبعا صار في هلا مع التحديثات الجديده بسوفت ويرات سامسونج انه صار فيك تضيف حتى شويه ويدجتس على الشاشه الخارجيه يلي بيسهل عليك استخدام التليفون، مع ميزات الذكاء الاصطناعي والمزايا يلي ضافوها على تقنيات التصوير او التصوير مثلا براحه اليد، لما بتاشر بايدك، لما بتعطي موشن معين للجهاز ليلتقط لك الصوره. صراحه الشاشه يعني صار في لها استخدام حقيقي هي المرة، انه بتحس انه الشاشة مفيدة بالمعنى، خاصة اذا كان بدك تراجع بعض الاشعارات، اذا بدك تلتقط صورة على السريع مثلا، فيك تستخدم انحناءة التليفون بحيث انك تحط التليفون منحني على سطح معين، وانت تبعد عن التليفون، تعمل موشن للكاميرا ويخليك تلتقط صورة حلوة. اما بالنسبة للاداء والميزات الجديدة بزي فليب 6، انه صار في عنا اكيد الشريحة الجديدة من سناب دراجون يلي هي سناب دراجون 8 جين 3، اللي يفترض ان تعطينا اداء اجمل بكثير من الشريحه السابقه، بالاضافه انه صار في عنا توفير اكبر للطاقه، الشيء اللي بينعكس على عمر البطاريه يلي بيخليك انك تستخدم البطاريه لفتره اطول. بالاضافه انه صار في تحديث حتى على حجم الرام اللي موجوده بهذا الجهاز، يعني بدل 8 جيجا رام كانت بالفليب 5 الماضي، صار في عنا هلا 12 جيجا رام بالجهاز الجديد، يلي اكيد رح ينعكس على سلاسه الجهاز، على الاداء تبعه، خاصه بالالعاب، خاصه ببرامج الجرافيكس يلي بتتطلب حجم كبير من الرام، بتتطلب استخدام كبير للرام. هذا الشيء اكيد راح يفيدنا، انه صار في مهام اكثر ممكن انجازها بنفس الوقت، خاصه شريحه جديده، شريحه معالج جديده، بالاضافه لرام بسعه اكبر، هذا الشيء اكيد راح يعطينا تحسينات كثير كبيره بالنسبه للاداء. طبعا كل هذا لو افترضنا انه انت مستخدم من العيار الثقيل، يعني انت بتمسك الجهاز وبتنفذ عليه معظم مهام يومك. اما لو انت مستخدم عادي للجهاز، بصراحه ما حتحس بفرق كبير، ممكن تحس شوي بزياده بعمر البطاريه كونه نحن هلا عم نستخدم معالج جديد موفر للطاقه، اما غير هيك ما بتوقع انك تشوف فروقات جوهريه. اما لو انت من المستخدمين الهيفي يوزر، يعني انا متاكد انك راح تلاقي انه في تحديث كتير كبير بالنسبه للبرفورمانس. وبالحديث عن البطاريه، هذا الشيء بيقودنا للتحديث الجديد بالنسبه لبطاريه الجهاز الجديد،
إنه صار في عندنا هلأ بطارية بسعة 4000 ملي أمب بدل من 3700 ملي أمب، يعني صار في عندنا زيادة حتى بحجم البطارية، الشيء يلي بيخلّيك هلأ إنك تستخدم التليفون كاستخدام عادي ليوم كامل بدون ما تضطر تشحنه. هذا الشيء طبعًا بيرجع مو بس لزيادة حجم البطارية، بيرجع كمان طبعًا متل ما ذكرنا للمعالج الجديد يلي بيستهلك أساسًا طاقة أقل. أما بالنسبة للكاميرات، صار في عندنا تحديث حلو على الكاميرات، بدل ما كان في عندنا كاميرتين بحجم حساس 12 ميجا بكسل، صار في عندنا حساسين للكاميرات، واحد ب50 ميجا بكسل وواحد ب12 ميجا بكسل. ال50 ميجا بكسل هو حساس تم إضافته للعدسة الألترا وايد بالتليفون، يعني عدسة ألترا وايد حتعطيك فيو أكبر بالنسبة للتصوير، هذا الشيء اللي بيتطلب إنه يكون في عندنا كمان حساس أكبر لنلتقط أكبر قدر من التفاصيل بالصورة. طبعًا لسه محافظين على نفس فتحة العدسة يلي هي 1.8 بالوضع الطبيعي، وكحد أقصى ممكن توصل ل2.2. أما بالنسبة للكاميرا الأمامية فلسه عندنا نفس الكاميرا الأمامية بدقة 12 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.2، بس هذا لا يعني إنه ما صار في تحديث على جودة التصوير، يعني لو لاحظنا إنه صار في عندنا حساس جديد بدقة 50 ميجا بكسل، بس باقي الحساسات أو باقي العدسات لسه محافظة على نفس القياسات على نفس التصميم، بس هذا الشيء ما بيعني إنه ما في عندنا تطوير بتجربة التصوير على هذا التليفون، كونه صار في عندنا أكثر من شغلة يلي هي أول شيء دعم الذكاء الاصطناعي يلي بيعالج الصورة فوريا بعد الالتقاط أو الفيديو طبعا، بالإضافة إنه صار في عندنا مزايا جديدة لدعم التصوير من سامسونج اي اي يلي بتخليك تعدل حتى على هي الصور يلي انت صورتها بالتليفون، تضيف لها مثلا في عندك الجنريتيف اي اي يلي بيضيف لك حتى اماكن فارغة ممكن انت تحذفها وتطلب من الاي اي انه يولد لك مشهد جديد ليعبي هذا الفراغ بالصورة، انك تحول الصورة لمنظر كرتوني لمنظر ايموجي، يعني في كتير شغلات ممكن تلعب فيها بالصورة تخليك تعيش تجربة تصوير جديدة مع التليفون الجديد. طبعا نحن هون عم نحكي عن تعديل كسوفت وير، ما عم نحكي عن تعديل كهاردوير، هذا الشيء اللي ممكن حتى انه نشوفه قريبا على تليفونات مثل زي فليب 5 اللي هو التليفون الماضي، ممكن انه ينزل تحديث لهذا التليفون يكون عم يدعم كل هي الوظائف الجديدة. اما بالنسبة للسوفت وير فعنا الواجهة الجديدة من سامسونج اللي هي ال1 يو اي 6.1 يلي هي واجهة سامسونج لنظام اندرويد يلي بتضل سامسونج بتطورها وبتعطينا روح سامسونج بالجهاز، يعني بالنسبة للقوائم يلي نحن متعودين عليها من سامسونج، شكل الايقونات كلياته راح يكون موجود، بالاضافة طبعا لدعم الذكاء الاصطناعي ب1 يو اي. طيب بالنهاية هل تستحق التحديثات الجديدة بزي فليب 6 انك تطور او انك تحدث من زي فليب 5 لزي فليب 6؟ هذا الشيء بيعتمد على استخدامك للجهاز، يعني لو انت من الناس يلي بتعشق التصوير، حابب تعيش تجربة تصوير جديدة، حابب تتحصل على المزايا يلي موجودة بسامسونج اي اي الجديد، فبالتأكيد ليش لا. اما اذا انت مستخدم عادي للجهاز بتستخدمه بمهامك اليومية، ما بعتقد انك حتى حتلاحظ الميزات الجديدة يلي موجودة بهذا الهاتف، خاصة انه ما فيها تطورات الرهيبة سواء بالعتاد وسواء بالتصميم. وبالنهاية اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على زر اللايك، ولا تنسوا تشيروا الفيديو مع اصدقائكم، وبالتأكيد اتأكدوا انه انتم مشتركين بالقناة لانه هذا الشيء اكيد بيساعد لتوصلكم اخر التحديثات. بالنهاية ما بقي شيء غير انه لكم هي حسام تك، سلام.